الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل الى الناس كافه بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اما بعد فيا ايها الناس، ان لكم معارف فانتهوا الى معالمكم، وان لكم نهايه فانتهوا الى نهايتكم. فان العبد المؤمن بين مخافتين، بين اجل قد مضى لا يدري ما الله ظالم به، فليتزود العبد من نفسه لنفسه، ومن حياته لموته، ومن شبابه لكبره، ومن دنياه للاخره. فان الدنيا خلقت لكم وانكم خلقتم للاخره. الذي نفسي بيده ما بعد الموت يستعتب ولا بعد الدنيا دار الا الجنه بالنار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اقول قولي هذا واستغفر الله لي